السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen, bonjour, bonsoir messieurs dames. Donc جينا نديرو كما يقول لك un bilan تاع la manifestation تاع عودة الحراك بقوة في فرنسا، باش زعما deuxième anniversaire، الذكرى الثانية للحراك تاع 19 فبراير ب 2019. هنايا دوك نوريكم باللي تاع 2019 وهذا ça n'a rien à voir، parce que في 2019 خرجوا كاع الجزائريين على باش يطيحوا بوتفليقه والعصابه ديالو. هادو رشاد هما اللي organisaو هاد la manifestation. دوك تشوفوها بعينيكم، درع خداو la parole، هما اللي organisaو، هما اللي كلش. تقدر تشوف باللي هاد la manifestation تاع باريس ce n'est pas une manifestation اللي ت représenter الحراك تاع 19 فبراير 2019. شوفوا هذوك نوريها لكم، parce que كان رشاد هما اللي حاكمين هاد ال manifestation هادي في باري. قالوا لهم، هما راهم يقولوا باللي فرنسا ما خلاوناش نديروا المسيره. يسكت ما يفهمكش واش ما خلاوهمش فرنسا يديروا، la police تاع فرنسا، les autorités françaises préfectorales، واش خلاوهم يديروا. هما كي تسمعهم يقولوا هكذا يقول لك منعونا كاع، c'est-à-dire ويوريك باللي هما واعرين، manifestaو دراع. Alors شوفوا كيفاش هما قالوا لهم ت manifestيو في place République، ما تزغدوش منها. هما حبوا يديروا une marche من place République حتى ال Nation، تسمى تقطع كاع boulevard Voltaire، place Voltaire، وتلحق ال Nation الفوق. C'est-à-dire قالوا لهم يا ودي non، ديروا manifestation تاعكم في place République كيما موالفين، ما كاش la marche الخطرة هذه. وما قال لك منعونا، بداو يسبوا في ال pouvoir تاع فرنسا ويقول لك pouvoir algérien assassin، فرنسا complice. C'est-à-dire في بلاد الناس، ناس كما يقول لك في بلادهم يقولوا معليش manifester، بصح manifester عليا ويقولوا لا manifester كيما نحب انا ماشي كيما تحب نتايا. هادو يقول لك حنايا سلميه، ماشي تاع فوضى، bien organisée و civilisée هكذايا. تبعوا مليح، شوفوا مليح اللي هو اللي داروه باش حبوا الدرع يجوزوا. Macron complice, pouvoir assassin. Macron complice, pouvoir assassin. Imaginez انت تسكن هنا في هاد les bâtiments هادوما قاوري، انت بلادك هادي فرنسا، انت تسكن هنا في هاد les immeubles هادوما، وهادو Algériens يجيو manifester contre الدولة الجزائرية هنا مثلا. C'est-à-dire تقول واش بيهم هادوما، عشان ي dérangeو فينا هكذا un dimanche، الناس ما تخدمش كذا، تجي انت تحت راسي تعيط ودير الهول وتحب دلع الجوز. شوفوا مليح، شوفوا. Alors qu'est-ce qu'ils veulent? C'est génial. Voilà, qu'est-ce qu'ils veulent? Il va frapper un frappe. هذا عرفتوه هدايا، هذا تاع الفيس، هذا هارب l'étranger، هذا بوك الزوحة، هذا هو اللي يدير les plaintes بالجيش تاعنا ويقول لهم كانوا يقتلوا ي massacrer. هذا بوك الزوحة هكذايا، صاحب عبود هشام ورشاد الفيس، هذا هو الاول في les manifestations. شوف هما اللي راهم كاع حاكمين على les manifestations، رجوع الفيس بقوة. على بالي je suis intelligent، j'ai vu vos documents. Mais هذا الشيء ما عادش عندها، ما عندها contre nous. ما وصلش للجزائر معاهم، ما وصلش. هذا الشيء ما عادش عندها، ما عندها contre nous. ما وصلش للجزائر معاهم، ما وصلش. حابين يجوزوا دراع دراع، نجوزوا دراع، نديروا la marche. ها يا جماعة، هاي ولي ولي، حنا هاي يا محمد، اغني اغني اغني. لا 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 لا، مش عليه، خلاص يا جماعة، هاي هاي هذا في الطريق، ريحوا في الطريق، ريحوا في الطريق، ريحوا في الطريق، نديروا circulation. سمعت قال لهم نغلقوا طريق، ندير لهم circulation. هذا ما كان تسمى الفوضى. انت تمد لي تقول لي ما ديرش هكذا، انا ندير، ما تخلينيش نمشي، نغلق لك circulation. ويقول لك لا لا، احنا civilisés في بلاد الناس، باسمنا، باسم الجزائريين، باسمنا احنا. شو كيفاش يمثلونا هادو؟ يمثلونا comme des sauvages، c'est-à-dire احنا الشعب الجزائري sauvage، نروحوا لبلاد الناس ونديروا فيهم داع. ما نمشيش نغلق لك طريق. تبعوا مليح شنو نقول لكم، سمعوا مليح. هاي يا جماعة، هاي يا جماعة، هاي خلاص. لا لا، ماشي نتايا. اصحاب والله بالك، والله ما انا، والله ما انا. Il veut jouer, on va jouer avec eux. خلاص، سرايا سرايا. معليش معليش خويا خويا، الله يحفظك. خلاص يا يحيى يا يحيى يا يحيى، سلمية سلمية سلمية. شو يا حبيبي، روح يتضارب. السلام عليكم، لاباس؟ بخير، ça va. فرحان، حب يروح يتضارب. شتو شتو، هادو تمد لهم transition خو، هادو يجوا يبنوا لك البلاد وشو بيناتهم ما يتفاهموا ويضاربوا ويحبوا ودي في بلاد الناس يرخاو. تبعوا مليح. السلام عليكم، لاباس خويا؟ بخير، صحة، لاباس. اوي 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 اوي، c'est dur hein. حب يروح يتضارب. شكون؟ واحد الاخر على بوليس مريض مليح، مليح مليح، يغلقنا الطريق، c'est déjà pas mal، c'est déjà pas mal. سمعتوا؟ مليح كي غلقنا طريق، c'est déjà pas mal، تسمى غلقنا طريق. شوفوا يا جماعه، شوفوا مليح مليح مليح، مازال نوري لكم، تبعوا الفيديو مليح. تكون les Algériens ماشي gilets jaunes، تسمى هما واعرين على les gilets jaunes. ما تهضرش باسم les Algériens، يا هدي ال problème، يهضروا باسم الجزائريين كامل. هما راسات مخيوبه. شتو هذاك بوك الزحا، فهمتي؟ شو ال drapeau تاع الامازيغ نحاوهم خو، كان غير تاع الجزائر، parce que le mot d'ordre était، هادي هي le mot d'ordre اللي كان. شوفوا نوري لكم دليل المتظاهر من اجل حراك امن: الالتزام بالتباعد الجسدي، الحفاظ على الوحدة والبعد الوطني، c'est-à-dire غير العلام تاع l'Algérie، ما كاش تاع الامازيغ. علاش؟ للحفاظ على الوحدة والبعد الوطني. هو نهار قال لهم قايد صالح ما ديروش drapeau تاع القبائل، داروا حاله يا كيفاش والدنيا. السلطة للشعب، c'est-à-dire السلطة للشعب. راكو شفتوا الشعب واش كان يدير، اللي يهضروا عليه هما، ها ماشي الشعب الجزائري حاشا، ها اللي يهضروا عليه هما، اللي كان يريبريزونتيهم هكذايا. السلطة للشعب. هنا في مونريال كان نرفدو غير العلامات هادو، OK، c'est-à-dire تشوف باللي كلش مخدوم. وما كان يقول لك قايد صالح ونحى العلم تاع الامازيغ وكذا، ومن بعد يقول لك الحفاظ على الوحدة والبعد الوطني، ما كاش العلم تاع la Kabylie. Tu vois، يتقعدوا بكم يا تلقى drapeaux، trois drapeaux maximum، والفين يكونوا les drapeaux. تشوفوا علاش. شوفوا نوريكم la préfecture de Paris واش قالوا لهم هكذا، préfecture de police. Cabinet du préfet a été كدامنا ليك. Préfet de police, vu le code général des collectivités territoriales, notamment article كدامنا, le code pénal, notamment article كدا, le code كدا, le code كدا. Par décret. Vu le décret du 29 octobre 2000 modifié par ليك. Moussab Mahmoudi, les deux mandats d'ailleurs, ok, vu les messages transmis au service de la direction de l'ordre public et de la كدام 15 février, Moussab Mahmoudi, le 17 février 2021, par M. 19 février 2021, déclarant au nom de divers collectifs et associations des manifestations revendicatives le dimanche 21 février 2021 pour commémorer le deuxième anniversaire de la révolution pacifique, exiger la libération de tous les détenus d'opinion en Algérie et exiger une transition démocratique indépendante du système. C'est-à-dire يحبوا une transition, ينحوا كاع ال système وهما يديروا transition. اللي كانوا دوك يمانيفيستيو شفتوهم؟ Indépendant du système, avec comme lieu de rassemblement la place de la République pour les premiers déclarants. Considérant qu'en application de l'article L2512-13 du Code général des collectivités territoriales et de l'article 72 du décret 29 avril 2004, préfet de police à la charge par l'ordre public, considérant le contexte électoral tendu en Algérie, il existe des risques sérieux de troubles de l'ordre public sur le parcours des manifestants, susvisés en particulier à hauteur du consulat général d'Algérie situé rue de Charonne. وكذا تسمى جوزو على ال consulat تاع الجزائر وكذا حنا ما نبريفيريو تقعدوا في la République. يقول considérant la difficulté et la dangerosité des interventions des forces de l'ordre à proximité de très nombreux commerces dans le 3e, 11e et 12e arrondissement, en cas de troubles avérés et des risques pour les clients s'y trouvant à proximité. Considérant enfin que le dimanche 21 février prochain, les services de police et de gendarmerie seront particulièrement mobilisés par d'autres missions. عندهم d'autres missions, la police ما عندنا الخدمة dans la capitale et sa proche banlieue, dans un contexte de menaces terroristes particulièrement aigu qui sollicite toujours un niveau élevé des forces de sécurité intérieure pour garantir la protection des personnes et des biens contre les risques d'attentats dans le cadre du plan Vigipirate. Toujours active, porté le jeudi 29 octobre 2020 au niveau d'urgence attentat وكذا. Considérant en conséquence que les services de direction de l'ordre public et de la circulation DOPC ont proposé le 19 février, proposé un rassemblement statique place de la République. تقعدوا sur place. ما تمشيوش. Que les déclarations susvisées ont refusé, déclarant susvisées ont refusé cette proposition le vendredi 19 février 2011. تسمى ils ont refusé. ما حبوش. قال لك non. قال لك حنايا ما نقبلوش هذه العفسه هذه. لازم نمشيو. Considérant qu'il appartient dès lors à l'autorité de police compétente de prévenir les risques de désordre et les atteintes à l'ordre par des mesures adaptées. تسمى قالوا دوكا la police دبر راسها معاكم، انا قلنا لكم واش كاين وانتم دبروا راسكم. Tu vois, هاي ديك العفسه. مصعب par monsieur مصعب حمودي. Tu vois, c'est-à-dire يقول لك حنا نحوسوا دولة القانون، تقول له OK انا معاك دولة القانون، y a pas de problème، هاك في بلاد القانون. قال لك ما تمشيش ما تمشيش. قال لك كاين des problèmes، عندنا la police un peu partout، عندنا الخدمه، عندنا كذا، ما نقدروش la sécurité تاعكم ما نقدروش كيما يقولوا ناسيريوها وكذا، قعدوا في la place République ومانيفيستيو تما. قال لك non، ويحبوا يجوزوا ال barrage دراع وكي ما جازوش واش قال لك؟ قال لك غلقنا الطريق سيدي شاص، غلق لهم الطريق، دير لهم circulation. شوف ضيف في بلاد الناس بعد يقول لك مع الدوله فرنسا ما يخلوناش نمانيفيستيو. هذه كاع c'est voulu باش يوري لك زعما باللي الدوله الفرنسيه راهي تمشي مع الدوله الجزائريه. Ils font la provocation باش يدير لك سيناريو وانت تامن تقول ايه c'est vrai عم يعاونوا فيهم ما خلاهمش يمانيفيستيو. شفتو كيفاش يكذبوا؟ Sont très forts في la manipulation، واعرين. قراوها قراوها قراوهم كيفاش يديروا la manipulation، la manipulation des masses يقول لك. فهمتوا العفسه وين راهي؟ تسمى هكذا le jeune algérien في الجزائر كي يشوف هكذا يقول شوف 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 والله ما خلاهم مانيفيستيو مساكن، غلقوا عليهم الطريق وما خلاهمش يمانيفيستيو parce que الدوله الجزائريه راح تبعث الجيش تاعها المالي باش يموت على فرنسا. Et le tour est joué، scénario مخدوم وكذا ويرميه لك empaqueté كلش وانت تبلع تبلع كي الكافي تروح على راسك. Parce que علاش؟ Parce que ما كاش اللي يوري لك. هاني نوري لك انا كيفاش يكذبوا عليكم وكيفاش ما يقدروش القانون. يقول لك نديروا une transition هكذا. شوفوا شكون كان يخطب عليهم، نوري لكم. Les Algériens ماشي gilets jaunes، les Algériens. يا عسكري يا عسكري. عسكريه. شوفوا شكون، شوفوا الخطاب، شوفوا الخطاب ديالو، vraiment خطاب politique محبول يا. الاستقلال، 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 الاستقلال. Honte à la France officielle. استقلال، استقلال. شوفوا هادو، كورونا بدا، ما كان لا ماسك لا والو، ويزيد يبوسوا. شوفوا الخاوة هذيك. استقلال. شوف شوف شوف. استقلال، استقلال. En plein corona Covid وكدا ويبوسوا، يا تحير يا. Honte à la France officielle. Honte à cette France qui soutient encore ce régime au bord du gouffre, ce régime au bord de la chute et qui va mener le pays vers لا قدر الله, vers un mur. Honte à Macron qui nous a, après nous avoir autorisé à marcher, nous interdit de marcher. شفتوا la propagande، دوروها بحال فرنسا باش يقول لك بلي فرنسا هي اللي تسوتني فيهم، اللي ما خلاهمش كاع يمانيفيستيو. شوفوا مليح يا الخوا la propagande كيفاش يخدموها. Ce Hirak, depuis 2 ans, il n'y a pas un carreau qui a été cassé. Pas un papier qui a été par terre. Il n'y a rien eu du tout. Pas. تسمى دركا راهم يتضاربوا مع فرنسا، ما كسرنا والو، ما درنا والو، تسمى هاد الحراك ضد فرنسا ماشي الجزائر. هذا نزيم طالب، هذا رشاد، شفتو مخيوبة رشاد، وريت لكم هذاك بوق الزحا رشاد، هاي la page ديالو نزيم طالب، راكم تشوفوا، هاوليك هنايا الغلام مع عباس عروار قاعدة مثل l'avocat تاعهم دينا. Les journalistes كي قتلوهم يستاهلوا، والعربي زيطوط ما نوريهم لكمش وما نبريزونتيهم لكمش. هاوليك تسمى الحراك هذا اللي داروه نهار الحد في فرنسا تاع رشاد ماشي تاع الجزائريين، ما تقولوليش تاع الجزائريين هذايا، هادو الناس يتبعوا رشاد، c'est tout، هذا ما كان، très simple à comprendre. شوفوا نزيد نوري لكم. Un seul casse. Pas de ليك هادو يقدروا القانون قال لك. شوفوا نزيد نوري لكم، شوفوا شكون تخطب عليكم la classe. تسمى هادو les leaders، لو كان يديروا transition هادو هما les leaders، تسمى هادو اللي شاركوا في la transition، فهمتوا؟ Parce que هذاك الشعب كاع راهو يتبع فيه، هادو هما اللي يخطبوا عليه، هما اللي يقولوا autorisation تاع manifestation، هما اللي كدا، هما اللي كلش، c'est-à-dire هادو هما les leaders تاع الجاليه الجزائريه في فرنسا. اليوم شتوهم les leaders تاعهم شكون، تبعوا مليح. نكوني سلوي، نحن سلميين، on est pacifique, on le restera, on est unis, نتوكل، on est rassemblés، واحد ما يفرقنا، personne ne nous séparera. يوان غيفرقارا يوان يتصرف هنا، غسنان ديك الشمالة تتنكس، اللي يزرع فينا الشر نحوه، اللي يزرع فينا المال نحوه. شتو ال discours، شويه عربيه شويه français شويه قبايليه، نحو نديرو حنايا. شوف الغاشي هذا، شوف هامليك باش تعرف يعني، شوف tu vois discours extraordinaire، تبع مليح. واللي بغانا نزرع هنا غير نديري خاطر رايك ما تسكماتين. هاي لك شتو هادية، هادي هي، هادي شكون هادي؟ تبعوا مليح، هادو اللي يديروا transition، هادو المدنية ماشي عسكرية، هادي المدنية ماشي عسكرية. شوفوها شكون هاد المرأة هادي، سمعوا مليح ال discours تاعها. Rachad Rachad. Bon, je suis l'adhérente de Rachad depuis حركة Rachad. Oh là, de chez vous. J'étais avec ma carte. Oh, je viens m'arrêter là. أنا مرة, je vous dis. Oui. Une problématique politique. qui est l'illégitimité du pouvoir politique en place en Algérie. دار رشاد دارت oui نديرو مازال نديرو اللي ما فرحش يقطعنا طريق allez الرجال ما قطعونا طريق ياك نجيو ال République الراجل فيكم يجي يقطعنا طريق انا مرا je défie واحد فيكم ايه d'habitude كنت نهضر باسمي الشخصي à partir d'aujourd'hui نهضر باسم رشاد voilà je suis un membre de Rachad, je parle au nom de Rachad, voilà. اللي ما بغ... اللي celui qui n'est pas content دز معاهم OK. On a repris. Oui, Rachid إرهاب, il n'y a pas de souci. أنا إرهابية, je l'assume, il n'y a pas de souci. سمعتوا ايه je l'assume انا ارهابيه رشاد ارهاب je l'assume y a pas de souci. Ça te dérange, viens m'arrêter. اسمعوا مليح. Tu es un homme, viens m'arrêter. اسمعوا مليح. On a repris. Oui, Rachid إرهاب, il n'y a pas de souci. أنا إرهابية, je l'assume, il n'y a pas de souci. Ça te dérange, viens m'arrêter. Tu es un homme, viens m'arrêter. Oui, أنا tu dis واحد يقول لي رشيد c'est l'ex-FIS. Non, أنا j'étais un membre du RCD. نوريك ma carte. Donc Rachad c'est le RCD, c'est le FFS, c'est le MJC, c'est الجيل الجديد. بغوا ولا خلو. رشاد فيها toutes les tendances. أنا je vous ramène ma carte du RCD. J'étais une militante du RCD et je n'ai aucun problème avec le RCD. Donc ouais, on a des militants des anciens du FFS, on a de جيل جديد, on a de chez Boukrouh, on a des militants, quelques militants du FIS bien sûr, de Jab Allah, de toutes les tendances. Et قصتي مع حركة رشاد, c'est mon histoire avec le mouvement Rachad. Parce que tout le monde se pose la question, Rachad, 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 Rachad. Bon, je suis une adhérente de Rachad depuis 14 mois. Et là, dans le bureau de Paris. Et là, je vais l'annoncer, je fais partie du المجلس الوطني لرشاد. Et je suis la trésorière du bureau de Paris. Donc, je pense que je peux me permettre de parler et de remettre les choses au clair. Parce que quand il s'agit de concerner, je suis concernée. Voilà. Ok, donc voilà. Et il y a en ce moment un petit sujet qui sort, زعما, financer le Hirak. Financer le Hirak de l'étranger. Oui, on le finance. Oui, on envoie de l'argent et ça ne date pas d'aujourd'hui. Je suis l'une des militantes ou des Algériennes qui a commencé à ramasser de l'argent depuis mars 2019. Il y a des jeunes, j'échange avec des jeunes, ما عندهمش 10 سمعتوا من مارس 2019 من اللي بدا الحراك هما يفينونسيو في الحراك يبعثوا الدراهم الدراري تما آلاف باش يركبوا l'Alger pour des grandes marches. Il y a des jeunes في ورقله في عين تيموشنت في تلمسان في مسيله في وهران ils voulaient participer pour les marches sur Alger ما عندهمش 1 euro. Tu sais qu'est-ce que ça veut dire دينار دينار. انا je l'assume نجمع دراهم depuis mars 2019 parce que الثورة son nerf الثورة. S'il n'y a pas de sous, il n'y a rien. Tu ne peux pas bouger. Tu as besoin d'une banderole. Là, Paris, on fait des marches. Une banderole, c'est 200 euros. Tu sais qu'est-ce que ça veut dire 200 euros? Un drapeau, c'est 5 euros. لا ما عندك position كيقولوا ما عندهمش un projet politique روح حوس لا عندك انت projet politique كاين projet politique, ils ont fait des propositions depuis mars, donc il faut remettre à César ce qui appartient à César. Donc le mouvement معناتها il faut reprendre, il faut donner à César ce qui appartient à César. هدايا c'est-à-dire باش تعرفوا كيفاش القضية هذه يقول لكم انا رشاد دالكم الحراك داه لكم bon دوكا ديك ما داش parce que دوك الناس جبدوا روحهم كاع العقال جبدوا روحهم فاقوا بلي هادو ما c'est manipulation monstre. بصح la meilleure des meilleures هاد الشعب هدايا راكو تشوفوا هذا كامل راهو يسمع في واحد يخطب عليهم ويصوروا كاع بالتليفونات. شوف شوفوا شكون la personnalité هذه اللي تخطب عليهم وهاد الغاشي هذا كاع زعما الجاليه la diaspora en France في فرنسا تقول زعما normalement هنا عايشين في بلاد شغل فيها civilisation فيها كدا كاين القاريين كاين les universitaires هنايا كاين كدا. شوفوا الشعب هدايا وشكون هو المدني تاعو. هاد الشعب يقول لك انا ما نيغوسيش مع التبون واللي يهضر مع الدوله خاين وحنا ما نهضروش مع الدوله ولازم الدوله تروح وحنا نديرو الرجال تاعنا باش نديرو transition. راكو شفتوهم شكون اللي كانوا يخطبوا وهنا هاد الشعب كاع راهو يشوف في واحد راهو يخطب عليهم تسمى تقول هادي personnalité كبيره. وال discours يكون حاجة كبيرة. شوفوا شكون يا الخاوه، شوفوا. راهم يتعرضوا للتعذيب في مراكز الفوايوات تاع المخابرات اللي هنا ناكد لكم راهم راسلين des dizaines et dizaines des chiens de DRS. انا بالنسبة لي c'est des chiens تاع les consulats اللي راهم راسلينهم هنا باش يعسوا الناس ويصوروا الناس، هذه هي خدمتهم. قولوا سيادتكم يا سمعتوا؟ شوف شوف هادو كاع هو يخطب عليهم. انا كابرانات تاع ال DRS راكم هنا، سيادتكم راهم باغيين يبعثوا ولاد الشعب المالي، انتم تقعدوا تعسوا في الاحرار هنايا. سمعتوا؟ ولادكم حبوا يبعتوه، سيادتكم حبوا يبعتوا ولادكم للمالي هكذا يرميها هكذا، والشعب نتحداو سيادتكم في المرادين، قولوا واش يقولوا الاحرار في قلب باريس. ما كاش كلب من كلب في المرادين، قولوا واش يقول اصغر مناضل لهنا في قلب عقل باريس. سمعتوا؟ كلب بن كلب وكذا، discours مهبول. امير ديزاد هو اللي يدير la transition. نعم، الشعب الجزائري ها شكون يتبع الشعب الجزائري؟ الشعب الجزائري داير هذا leader politique يا ناس. Bien sûr شافو قاعد مع كريم طابو، مع دهينة، مع بوشاشي، ولا leader. تسمى الشعب الجزائري راه يقول لكم نحي الجيش ونحي الدولة هذه واعطونا الحكم لينا، احنا رانا خيرنا هدايا، يخطب علينا وهو المرجع ديالنا. شوفوا يا الخاوة. شكون ولاد فرنسا؟ وتحية لكل خاوتنا المهاجرين وفي أرض الشتات والجالية اللي ساهموا وعاونوا وساعدوا باش يعاونوا خوتهم المعتقلين ماديا ومعنويا في الحبس في الحباس والعائلة تاعهم في الجزائر، وندخلوا أساميهم للتاريخ. إن شاء الله خوتنا غدوة يخرجوا بقوة في كل أنحاء الجزائر، ماشي في العاصمة فقط، ومشي في تيزي وزو فقط، ومشي في بجاية فقط، يخرجوا ولا في خراطة فقط. لازم تكون هذا امتحان، هذا امتحان تاع غدوة للجزائريين، شكون قلبهم صح على الجزائر وشكون اللي روندا وحشت عليهم العصابة. أنا ما عرفتش شكون اللي عندهم وعي سياسي واللي عندهم وعي نضالي، وشكون الناس اللي تنجم تتلاعب فيهم الكبرانات تاع المخابرات. غادي مازال تناور العصابة، تناور مخابراتها من اجل اجهاض هذا الحراك. الله اكبر. شوف شوف، الله اكبر، امير ديزاد. يا هذا حراك، هذا ما تتقاعدش، ما تتقاعدوش بينا يا الخاوه. هادي ندير لكم الاغنية هادي باش تفيقوا لها، هادي هكذايا. هيا روحوا نحطوها لهم هادي هكذايا. هاي هاك سمع كلانا الكروس يا في باريا. هادو عايشين في باريا الخاوه، la diaspora en France. شفتو شكون la diaspora، شكون حاكم la diaspora en France؟ Normalement تشوف des médecins, des professeurs, des politiciens يخطبوا bien organisé, un bon discours mobilisateur، يعطوا l'espoir للشعب، يقولوا نبنوا بلاد نديروا، ما غير نحي الدولة وكذا. بصح كي تسمع واحد en face ليك يعرف يحضر وكذا، تسمع bien باش تشوف ال niveau، المستوى تاع هاد الناس la diaspora اللي في فرنسا. شوفوا المستوى تاعهم، يضربوا مع la police، خلق لهم طريق مليح، des enfants دراري. هايا هاكم مالا سمعوا هادي مليحة.